تعال نرسم الكاميرات، هفتح دي كده واخش على مين؟ لير البيم صح؟ طيب الكاميرا قلت لك برسمها ازاي؟ ام ال ايه؟ انتر صح؟ جاستيفيكيشن اتاكد ان هو زيرو، السكيل ها الربع اللي انت عاوزه صح؟ طب هاجي هنا كده واقول له من هنا وهمشي كده، شوف بقى الراجل دوت مقفل لحد، خلي بالك من اربعه لايه؟ لاتنين، حلو قوي، بعد كده نازل لحد دال مش كده؟ بعد كده مقفل صح؟ طيب تعالى من اربعه لاتنين، بعد كده هنزل، شفت انا برسم ازاي؟ باسماء النحاوي صح؟ لحد دال، طب بتكليك فين يا باشمهندس؟ اهو فين اهو صح؟ مش كده؟ من السنتر للسنتر، بعد كده هاجي هنا ايه؟ اقفل، سواء قفلت كده او قفلت كده مش فارقه معايا، لان انا في الاخر هنضف الكلام ده، باشمهندس جميل، تعالى نعمل انتر كمان ونقول له ايه؟ هقفل ده للاخر وهاجي على محور جيم اقفله للاخر، ومحور ب لحد محور ايه؟ ثلاثه بس مش كده؟ حلو قوي، يبقى اقفل ده ماله؟ للاخر، حلو. انتر، طب وهتعمل ايه تاني؟ هعمل ده كده لحد هنا ايه؟ ماشي يا محمد؟ ماشي. ها؟ طب زي الفل. طيب بعد كده هعمل ايه؟ هعمل الجزء ده كده بس مش كده؟ الموضوع بيبقى في ثانية، شايف؟ في حاجة فيها مشكلة يا جماعة؟ الحمد لله رب العالمين. طب زي الفل، ايه رأيك كده؟ الدنيا جميلة؟ طيب تعالى، بس فاضل لي هنا ايه؟ كابولي كده أو بلاطة كابولية كده صح؟ اللي فيها الشوك دي مش كده؟ طب هعملها ازاي دي؟ في لايت أهو من هنا ايه؟ ونازل كده. طب المسافة دي قد ايه بقى اللي هنزلها إن شاء الله؟ صح؟ مش هو بص كده، بص في مسافة هنا بعد الايه؟ سنتر لاين، مقدارها قد ايه دي؟ 12 ونص مش كده؟ طيب فهم جاي يعملها لك كده، لا انا طالما مالتي لاين يبقى انا ايه؟ مش هغيره صح؟ وهنزل من هنا كده. طيب هتنزل لحد ده مش كده؟ وتقوم داخل صح؟ تقوم داخل لحد ها؟ دي كملت لحد محور كام؟ ها؟ محور اتنين مش كده؟ صح ولا لا؟ محور اتنين واقفل دي مش كده يا جماعه؟ طب بعد كده اقدر اعمل اكسبلود وامسح اللي جوه صح؟ بس ايه؟ اقول له اكس انتر وامسح اللي جوه ده وامسح اللي جوه ده. نعم؟ مفيش حاجه غير اكسبلود تعملها لاين، بس انت كده انت مفيش مشكله عندك، انت الخط دوت والخط ده والخطوط دي كلها هي اللي ايه؟ بس فجرتها، وانت النسبه ديت اصلا كورنر عندك مفيش فيها مشاكل خلاص، الدنيا فيها جميله، مش محتاج تعمل لها ايه مالتي لاين ايديت يعني، ده قصدي للحته دي بس خلاص، لكن دوت ايه ظروفه؟ زي ما هو. طب ليه يا باشمهندس دوت ما تغيرش؟ اصل انت كل ما تعمل الامر مره وتطلع منه بيعمل لك مجموعه مالتي لاين، يعني مش في الاول احنا عملنا اللي بره وعملنا اللي جوه دول بعديهم، قال لك اللي بره دول شله مع بعض، طب واللي جوه شله مع بعض، طب ودول شله وهكذا خلاص. عشان كده لما عملت اكسبلور اللي تحت يا محمد ما عملش ايه؟ محمد الصلاه ما عملش ايه؟ الباقي خلاص كده، عشان كده عملته لوحده في الاخر خلاص. طيب يتبقى عندي ايه؟ يتبقى عندي ان انا هاجي هنا كده انزل بلاين كده خلاص. طيب اهو من محور ب لمحور كام؟ لمحور ج. مقفول؟ لا مش مقفول لحد هنا، امال عامل ايه؟ واخد كيرفات كده صح؟ طيب تعالى كده يا باشمهندس نتعلم ازاي نرسم ايه؟ اي كيرف. نتعلم ايه؟ ازاي نرسم اي كيرف. عشان ارسم اي كيرف او اي قوس يعني حاجه اسمها ارك. ارك معناه ايه بالعربي؟ قوس. اختصاره ايه؟ انتر. في مشاكل؟ وبتبتدي ترسم اهو. خلاص كده؟ طيب. انتر وابتدي ايه؟ ارسم. خلاص؟ طيب جميل قوي. ماشي يا جماعه؟ طيب عاوز احدد بقى الارك ده بالظبط، فقلت لك لو انا دلوقتي عندي 11 طريقه ارسم بيها الارك، طب يخصوني يعني؟ لا ما يخصكش. امال ايه يعني هنتعلمهم؟ هنتعلمهم، بس هناخد اللي في الاخر اللي هو ايه؟ اللي بيفيدني. انا عشان راجل مدني ممكن يا سيدي لعل وعسى اعوز ارسم باب مثلا، صح؟ باب معماري مش كده؟ حلو قوي. طيب او ارسم حته ايه؟ كاميرا دائريه، رينج بيم، مش عارف ايه الكلام ده، صح؟ اي حاجه مدوره كده في او فيها اي جزء مدور، فانا هنزل كده واقول له مثلا 6 انتر واخش كده واقول له ايه 6 انتر خلاص، يبقى دي 6 وايه ودي 6 ماشي. طب الارك ده يا باشمهندس لو عاوز ارسمه اخش على درو ايه ارك، هم دول 11 طريقه اللي اقدر ارسمهم بيه. طب يا باشمهندس لو كتبت ايه انتر مش هلاقيهم، بس هتلاقي الدنيا مالها كله داخل في بعض. لا انا عاوز هنا كده
على حسب المعطيات اللي عندي اقدر ارسم. خلاص، لو انا عندي ثلاث نقط عاوز اوصل بينهم بقوس اختار ايه؟ 3 بوينتس. طب عندي ستارت وسنتر واند، ها اقدر اختار زي اللي عندي دلوقتي ده صح. طب اللي عندي دلوقتي هو ستارت وسنتر واند، خلاص اقدر اقول الستارت هنا والسنتر بتاعي هنا والاند هنا، يعمل لي ربع دايره صح. بس خلي بالك بقى في شرط جامد قوي، الارك بيرسم من الستارت للاند عكس عقارب الساعه. بمعنى لو قلت له الستارت هنا والاند هنا هيعمل ايه؟ هيمشي بينهم عكس عقارب الساعه. طب لو مشي كده هيبقى مع عقارب الساعه ولا عكسها؟ كده عكسها صح. طب لو مشي كده هيبقى معاها صح. يبقى اول لو قلت له الستارت هنا والاند هنا هيعمل ايه؟ هيرسم لي دي كده صح. لكن على طول من فوق. طب تعال نجرب، لو قلت له اول نقطه سالني ثاني نقطه عن مين؟ السنتر. قلت له هي دي. طب ثالث نقطه عن مين؟ الاند. عمل لي دي مش كده. بعد كده لو مسحت ده وعملت ده اوفست لجوه بمقدار 5% ولا حاجه، اللي هيحصل بعد ما حكيت الباب وده بقى الايه؟ الباب المعماري مش كده. طيب جميل، امال انت عاوز تعمل ايه يا باشمهندس؟ انا عاوز اقول له ارك، عاوز اجربها بقى تاني بس بالعكس عشان اثبتها لك. ارك ستارت وسنتر ويند، بس المره دي اقول له دي الستارت وده مين؟ السنتر ودي مين؟ الاند. عمل ايه؟ وصل من ده لده عكس عقارب الساعه مش كده؟ حلو قوي، ده اللي انا مش عاوزه مش كده يا جماعه؟ لذلك كان لازم واجب عليا اختار مين؟ ده صح؟ طيب طريقه كمان اقول له الارك اهو، بس في عندي ايه؟ في ستارت واند وايه؟ وانجل. طب الزاويه بتاعت المعلم ده كام؟ 90 درجه صح؟ طب الستارت فين؟ دي صح؟ طب الاند فين؟ دي مش كده؟ طيب الانجل كام؟ ها؟ 90 انتر. فهمت؟ الموضوع سهل؟ مجرد بس بتقرا. مش الانجل تاني يوصل بيها انجل ايه؟ الزاويه دي ربع الدايره زاويته 90، نص الدايره 180 وهكذا مش كده؟ طيب انت معايا ولا الدنيا معايا؟ عشان ما جيتش المره اللي فاتت. طب الناس اللي جت اذنني. احنا قلنا حاجه؟ طب دلوقتي هقفل ان شاء الله الاجهزه خالص واقوم على البورد وهشرح اللي انا قلته ده كله تاني، فما يعني ما الدنيا هتتلم خلاص؟ طيب بص يا سيدي، ادي درو ارك، بس بقى ايه؟ في عندي حاجه اسمها ايه؟ ستارت واند ومين؟ ودايركشن وستارت واند وايه؟ وريديوس. طب عشان دي كنت اخترت الستارت تحت والاند فوق واقول له الريديوس بكام؟ بست، هقوم رسمها صح؟ صح؟ طيب ايه رايك في ستارت واند ودايركشن دي؟ لو قلت له ستارت هنا والاند هنا وده الدايركشن، بص كده اللي انت عاوزه بقى. ها؟ عاوز كده كده اللي انت ايه؟ عاوزه. مجرد ما بتعمل ايه؟ عاوز تثبت مثلا كده كليك. خلاص؟ طيب ده بالنسبه ان ارسم اي قوس ايه؟ في اي حاجه. طيب انا هنا اهوت يا باشمهندس عاوز ارسم قوس عامل ازاي؟ ها؟ من هنا لحد ايه؟ هنا لحد محور دال ده صح؟ من جيم لدال. ها؟ درو ار ستارت وايه؟ واند ودايركشن مثلا. خلاص؟ طيب لو جيت هنا قلت له مثلا على دي مثلا مش ده الستارت مثلا وده مين؟ وده الاند مش كده؟ واقول له ده ايه؟ الدايركشن. خلاص كده؟ طيب وتعالى نعمل اللي فوق دي ارك واقول له ايه؟ ستارت واند ودايركشن، بس اقول له دي الستارت ودي مين؟ الاند صح؟ اكليك هنا ايه اللي حصل؟ رسمتها مظبوطه مع اللي تحت دي، بص كده لو اديت لها دي كده ودي كده، عاوز ادخلها في اللير الثانيه اعمل ايه يا جماعه؟ اختارهم واقوم عامل ايه؟ حاططهم في اللير. لو عاوز احول اي حجم اللير اللي هي عليها لاي لير ثانيه بختارها واقوم فاتح اللير اللي انا عاوز احطها فيها مثلا دي وخلاص اتحول. في مشاكل؟ كنترول زد برجع تاني.